امير، هذا لبن بالشسمه، بالمدري شنو هو. صدقني، قال الرجال بالزعفران، ما ادري شو يسميه هذا، بي مثل التراب، شوفه بلف هذا. قال بالليمون وبالهذا زعفران، مش يسميه امير. حطه وياك بالفريزر، اعطيك بعد لفه. لا، ما يريد. هذا لفه. ما أريد، ما أريد. هو بعد منو ما ماخذ لفه؟ والله كرار اخذ هاي بس لفه لشوني. هواي ذني لفات امير، من ياكلهن؟ حرامات. ما هاك. نطح، ما نطح. بس هاي، بس هاي ذن. لا، والله واحدة. اثنين، صدقني ذن اثنين. شوف. ما اشترى أقدر. سبع لفات. كرار، لف قص، تريد بعد؟ رندا ظن ما اخذت، مو؟ عندي زعلان اوصل. زعلانه رندا، ما اخذت. بشيشين، تعال ودي لها لفه بشيشين. ابيض ابيض مثل النور. تقول اي عيني، انت لا تصيحين علي، انا اروح لابوي. قلت لها اي عيني، ترحين لابوك، بس موبايل ما تاخذين لابوك. قالت هذا الموبايل عندي من زمان، الايفون الاول واحد. قلت لها لا اول واحد ولا اخر واحد، موبايلات تظل يمي، ايبادات تظل يمي، هدوم ما تاخذين اي شيء غير هدوم وش لابستين تمشين بيهن. انا هذا قراري. غلطانه عمي بشي واي واحد؟ اذا غلطانه قول انا غلطانه. انا راح اروح. هاك. ما اقدر. عمر، شكرا قلبي، ربي يرزقك. اي، اللي يريد يمشي لابوي يعوف موبايلات. انا موبايلاتي مشتريتين غالي. الموبايل ببيش؟ تعرفون انتم الايفون ببيش؟ واحد استوني جبته وواحد قديم مكسوره شاشته، هي كسره شاشته، كل شيء ما بي. كان اثير ودينا له، تودي له جزرات وهاي. لا. كان شنو ودينا له؟ ودينا ابيض له. ابيض مثل النور يركض في البستان يدور. هذا حبه سوداء امير، ده نحط فوق حباب، هذا الكلب يطشرنا على الحبه السوداء المعتي. زينه، حريق بيها، شك بيها جرثومه. ها. تحرقني هوايه. وهاي ما لان هاي كان عندي قديم، وش اسمه، هاي الحبه السوداء يقتل الجراثيم اللي بالمعده. الحبه السوداء ويا العسل الطبيعي، شكو جراثيم بالمعده يقتلها. جبت حب بس ما يفيد مثل الحبه السوداء، الحبه السوداء كل زينه. اللبن هذا حطه بالفريزر حباب. الجزر امير، هاي الجداحات لا تخلي بشيشين ياخذ، انت الحين بالشارع فدوه يظل يشحن طقاق. جداحات، وهذا خلي قبال مبارتك، لان هنا ينترس دبان، حرامات. هاي العنب اشتريت 3 كيلو، 3 كيلوات العنب، الجزر كيلو، الرمان كيلو. وين اشتريت؟ انا بدي اروح شو اسوي؟ يا يا. انت شاطين بسله واحد، ليش؟ يا عمري، شكرا شكرا قلبي. عمر القيسي، وهذا طبعا ولد بالخارج يمكن، لأنه مخلى علم العراق وعلم شو اسمه. الله يرزقك قلبي، شكرا. امير، تودي لها لفرنده؟ ما اريد اروح. انت ما تحاكيها؟ ما حد يحاكي يا عم من اسلوبها. مش مشهوره بيمن؟ مشهوره عليا من بس حاسبين ارواحتنا مشاهير. احنا مشاهير بيمن؟ بالذبان، بالسمك، بالشانك، بالبزازين، بشواطات البزازين، عليا من مشهورين؟ ترى انا ما مشهوره، انا مجرد متابعين، بنيه يتيمه ما عندي حد اسولف وياه، اسولف وياهم. بشنو مشهوره خاله؟ شو كاتلنا الوسخ وكاتلنا الذبان؟ بس لا حاسبين ارواحكم صدق من عم المشهور، نظيف، بيته يلمع، سيارته بالباب حلوه، حوشه نظيف، ماعونه نظيف، عليا من مشاهير. لا بس لا حاسبين ارواحكم، انا ما حاسبه روحي عمي مشهور، لا مشهوره. لا مشهور ولا. انا مره ما عندي حد اسولف وياه، لا عندي خواتي ولا اسولف وياه، شنو اقضي وقتي؟ شو اسوي انا ولي؟ لا حاسبه روحي مشهوره ولا من المشاهير انا. هاك هاي تمر، انا احط ذني بالثلاجه. هذا وين اوديها اللفات؟ ضمين. وين بس لا أضمين؟ تحطين بالثلاجة، ترى مو طيبة. اي صدق. لا بردي. ما عندنا سكينه، بدي اسوي شانك. ابيض ابيض مثل النور. هذا الجزر وين اوديه؟ يركض في البستان. امير، يقولون الجزر يقوي النظر، هاك اكله. لا، ما اقدر. شلون؟ وين اوديه؟ ضمين. هذا تمر، هذا شنو؟ هاي لفات. شلون هسه رايد بسكينه؟ يما رجلي قامت توجعني، يما يما يما. تبي نسوي سمك هسه؟ يا قصقصه امير يجيف. يا بو رجلي رجلي، يما رجلي، يما رجلي، يما يا يما رجلي يا يما. انا بس. امير، عليك الله، الجيزر مشغل، ترى راسي مدبق من الوسخ. ايه، مشغلته بس احسبه. امس ردت اسبح وما قدرت اسبح، واليوم غطيت راسي، لفيته لف بالشال على مود ما يبين، مدبق راسي من الوسخ، ماكو ماي. لا، اجل ما عمو سبحت. والله راسي مدبق. شو كان اشتري؟ ايش تعطيني؟ تعطيني سكينه. وبعد؟ هو سكينة وكرتون هنا قصنا عليه. كرتون تردين لو شنو؟ اي، كرتونة شي اقص عليه، ايش عندنا شي اقص عليه؟ الصينية تردين؟ شلون اقص بالصينيه؟ ما ينقص. زين. والله ما ينقص، ما أنا لازم احطها هيك عدله، ها بس اذبح بس شانك. من ساعة انا ورندا صرنا لحم، اجينا نتمالخ انا وياه، وهي تقول راح افتح الباب اشرد، والرجال حاير بس يسولف لنا بالشانك. امير، لنا فدوه. ها؟ تمر، مو هذا يعني ترس دود. بس الصينية. شيشن، تعال حط هذا التمر بباب الثلاجه. بيها رندية؟ اخا ها ها. بيها رندية؟ صرنا انا وياها مالخ، صيح علي الزمخ وشايفه روحه قدام الوادم. امير، شنو زمخ علي؟ مشهورة خلاص. مشهورة بشنو عمي؟ مشهورة بيمن؟ هذا اللي يحرق روحك يقول لك مشهورة بشنو عمي؟ مشهورين؟ يا الله بدخلك يا ربي. مشهورة وين الشيء؟ شو بشنو المشهورين عمي؟ هاي بعدي هاي لا دخلت جامعة لا دخلت كلية، هاي شي شنو عمي؟ هاي تبسطنا، حرام انا اصير عجوز مريضة، ظلام مرة فقيرة اني، والله فقيرة انا عمي، هاي تقتلني، هاي تفرسني، حرام تحطني. ما ادري ليش هي الوحيدة بالبيت فيك. ايش مدريني؟ اكو هواية ترى فقر، اذا فقر ويصير عنده ينشلب. جميل ايام فوق. اذا شافت روحها مثل مو شفناني ما مدلتها، عبالها عدها. هاك امير، شوفناني ما تعطيني من هاي الكرتون، خلينا ناخذ لي كفين. والله شفنا ما مخليتها محتاجه شيء، عبالها هاي طقيني طاقين احنا ملياردير، عبالها عندنا رانج شو اسمها هاي. كذا. اي. كاف. شو مدري انا ادري، جيران نزلوا بالطرف. يا ما حبهم. اشتهيت لي خضرة وما خلتني اشتري خضره، قالت لي قومي تعبانة. شكرا، ربي يرزقك قلبي، شكرا. ما خلتني اشتريت لي فجله. هاي الكلب شو يسوي؟ يلزم الكرتونه هيجي معطهن معط معط معط، طشن بسته هاي الكرتونه مال الجفوف. انا ضوجه ندي ما يروح من اظل اقصقص ما يروح ريحه الشانك. يتشلب بضافك. يشلب بالظافر ويسوي لي دين سود، وبالاعلانات يقولون ايديها سود. جرب وزنيبه، جرب وزنيبه، جرب وزنيبه، جرب وزنيبه، جرب وزنيبه ديها. الكلب 2500 الشانك. ايدين زنيبه، جرب يا زنيبه، جرب ديها. جيران نزلوا بالطرف، يا يما احبهم، شوف اجوا من يا كتر، شنو نسبهم. عين الشانك اليوم ب2500، لحق عالشانك ب2500 الكيلو. يا خيي شكرا على الدعم، ربي يرزقشن ان شاء الله. والما عندها ببيت الله يرزقها ببيت وانا من عرض الناس، والما عندها رجل ان شاء الله يا رب الله يرزقها برجل، كون رجل بيه خير مو فقر، فقر لا تعرسن. اي والله كون الله يرزقشن برجوله زينة ويدلليك يتنوع الحلقيك وحتى يطبخ بمكانك. اكو شو وين مولين تلقينا بسوق بلي. شنو ما؟ اقول لك امير، هاي لا سويت عملية ترى يبقى اثر، صدقني. شلون؟ يبقى اثر، مو راح يفتحه هيك ويفتحه هيك، يصير خياط هيك وخياط هيك، صدقني. عمل عيون، هاي مال عيوني، خليه يوخر هذا اللي خاف العيوب وشوف شلون خط باقي هيك مال هذا ما رايح. يعني هاي يبقى اثار؟ اي. صدقني، بس لازم دكتور زين، بلكت الله ما يخلي لك اثر، تتفق وياه، قل له ما اريد اثر. نشوف احنا. ها، هسه ايش بيك؟ بس اقفل الجولات. هاي العملية مال خشمي، العملية مال خشمي هسه. مو باقي اثر منها. ايش قد حطيت عصارات اني، حتى ليزر سويت له هذا. جهاز، اجهزة مال ليزر، مو اروح للتجميل ذولا اهل الاعلانات. هاي شو اسمها، عملية مال قص خشم. خشم، هاي هم يقصها مير، ترى يقصها قصة طويلة منا ومنا، يسوي حرف زائد هيك. من يقول حرف زايد راح يسوي؟ صدقني هيك دكاترة يقصون، تعلمني بالدكاتره مير. اني وجهي والنهار كله اسوي لهم اعلانات، وارقى مراكز اطب ليها، وهاي عملية خشم كم جلسه ليزر سويتها وما راحت، ما يروح. يلا لازم عادي. اشوف لك دكتور، دكتور زين، يجوز بيران يسوون زين. لا. رخيصين ايران. ليش ما تروح تزور الرضا؟ رخيصة ايران، رخيصه، مو عبالك مثلنا كله ببلاش. يقولون رخيصة كلش. ما احب خالص اطلع من الدولة. ليش ما تحب؟ الموبايل مالتي ما يشتغل. ليش ما بي شحن يمه؟ ليه؟ حطه بالشحن. هو كاسره وسخ وما يشتغل. بشيشين ترى، مو عبالك هذا الموبايل اصلي، هذا اسمه سامسونج، من هذا ابو 150. مو عبالك موبايل اصلي ويتحمل ترقعه بالقاع مثل هذا اللي اشتريت لك اياه الاصلي. ما طق. كاش بيه ما يشتغل امير؟ شبيه ما يشتغل؟ خاف ما بيه شحن. عبالك من ذني اللي يتحمله؟ هاي السكينة ما عندنا غيرها بشيشين. مقفول. انفتح هذا الشيء. ما بي لزقه امير؟ تعرف تحط له لزقه؟ بي لزقه. لا، ما بي لزقه. بي لزقة. لزقه ظلت بالهذا. لا، بي لزقه. يا بو، سكينة ما تقص يا بو، عمي ما تقص، شلعت قلبي. يا يابا ما تنقص، اخ. آه. هاي في شارت؟ اي جيب. تعرف تسوي؟ في شيء، في شارت ما. بس كون تقص باشطه. في شارت. راح توقع الدراجة مال امريكا ترى، صدقني. بيبسي بالثلاجه وبالمجمد اكو. كرار حباب، اذا رحت للمحلات تجيب معسل فحم، قل له خلنا اعطيك فلوس جيب لي ماي، ترى انا هاي الماي حيل اذكلياتي، هذا الماي شو اسمه ما اقدر، باملاح. اريد، ما اريد بطاله، اريد ان كراتي، هذا كاسات، كاسات ما بيها املاح. شكرا على الدعم قلبي. نوب دورنا جوال دعم فيه. يا عزة ما تقص، هاي ميتة هاي السكاكين، منين يجيبونها؟ اي انقصت. وعبالك اذبح لي براس مال هاشم. عندنا السكاكين هاي، بس ما ادري وين ضامينهم. يمه، وعبالك راس مال هاشم مو راس مال سمكة يبو. هاي ليش هيك؟ ها ها، اكل راسي من الصبح لسه، لازم المحاكم هاي. ما كنت تعال. وانا راسي قام يوجعني، وانا بس يتمضحكن علي. كان منين اجيب لك نت؟ والله من الصبح لسه لازم المحاكم، وهسه يجيني هذا ياكل راسي. شوف هاي تكون اسطوانة، القى حراسك بس راسك اشياء. بين. شيشين، انا راح اعوف الحوش واشرد، اشوف لي مكان اشرد بيه هجن. مليت، مليت من عندكم ومن ضيمكم ومن طلايبكم. يلا زي كتابك واقرا من الساعة اللي فرقت لقوني، يقولوا لي بشيشين الكسولي. يلا كل شيء ما قابضه، راح انقلك صدقني. يا يما رجلي. ما اريد ان هو هاي راح احاول اقصر بيهن، شو اسوي لهن؟ هم يخلون سكينة بشيشين، بشيشين يخلي لي سكينة بشيشين، ما يخلي لي سكينة عم الطام بشيشين. لو ادري جايبت لي سكينة بألف دينار احسن لي. قلت انا عندنا هواي سكاكين، إن بالمواعين الوسخة ظنهن. اي فنخليها هي قصقص بيها شلون ما كان هي تصفى وحدها. اخ يا يما يا زنيبه، يما يما رجلي، يما يما رجلي، يما يما يا زنيبه، يما. رجلي تكسرن. اخ يما رجلي. رجلي خدرا. شكرا. شنو شكو؟ قوم. طويل الناس. انت ما عندك ايباد؟ اي. جيران نزلوا بالطرف يا يما احبهم. يلا. طفي. بشيشين تعال خذ هذا موبايلي حطه بالشحن. بشيشين جيران نزل، هاي لا تشيلونها منا، خلوها هنا احسن المروحة، وهنا لا نقعد ناكل هاي. ولا يطير الذباب، مو مروحة. اخ يا يما. عزيزي بس ما تضحكين علي، بس تضحكين علي ليش عود؟ رجلي قامت توجعني تعبانة. صدقني بنات تعبانة، رجلي صايرة خيوط من التعب، حتى ما اقدر اكل هسه. خدري شاي خدري. امير الاذان مأذن لو بعده؟ اذن؟ خدري شاي خدري، عيوني المنى خدره. شمالك يا بعد الروح. شلون سمك ب2500 الكيلو بنات. تخيل امير، حتى من فاتحة بث قالت لي ما اريدهم يسمعون صوتي بالبث، سد البث. من سديت البث قلت خطيه. تخيل هيك يا امير، وهي على اساس خطيه ما حد سامع صوتها، مو النهار كلها تنشر بروحها. يضحكن علينا. بس تعال اقفل شو اسمه، تعال اقفل الجولات بشيشين حباب. بشيشين تعال اقفل الجولات يا يمه. بشيشين بشيشين وتعال اقفل الجولات حتى اقريك. يلا حباب وليدي. بشيشين ليش ما تقفل الجولات يا زفرة؟ ولك ليش خبيث؟ اخي رجلي. مثل طير بقفص وحده تبر الشجر من عنده، غصب عنا رضا بواده، زمان اش جاب وش وده، مثل طير بقفص وحده تبر الشجر من عنده، غصب عنا رضا بواده، زمان اش جاب وش وده. البيت وركانه. ها يمه، لازم تطفي الموبايل مالتك القديم والايباد. كان ليش ما يشتغل؟ هسه شوني اعطيك شوني تروح تودي لك ويسوي لك اياه ان شاء الله. هسه خل تجي شوني، هسه شوني تجي من المدرسة تعطي لك ويسوي لك اثير يعرفني. مش مو زين. انا احب الشانك، انا راح انظفه واحطه بالمجمده، كل ما اجوع اطلع لي وحده قليها واكلها، كل ما اجوع اطلع لي وحده قليها واكلها. اي يكون وياتي من احمر، بس ما بي حيل اسوي. بنات رجلي وجعني من التعب من الصبح لهسه واقفة بالمحكمه. طلعت من المحكمة افترينا بالسوق اشترينا غراض وهاي. نحبكم وانتو اغلى الناس عندنا. ايش بيك؟ طيب سوي لي الانترنت امير، خلي الرمز. تعال. خلي. يلا بسرعة بسرعة، هذا يقوم يبكي بعد ما يسكت. ما حضر انا جامع. هو بيكاشف غير. ما بيكاشف بشكل قاعد يركز. شلون شغله؟ سوى لك كأنك بالجهاز. سمع علي ابو دريد. عندنا سمك عمي، عندنا سمك، روح. ما لي ي اس ا ري دان نت. يا عزيز وسكن، اروح عن هذن المحلات اجيب معجون اسنان. هذا اشتريته من الصيدلية ب5 وطلع يابس. 5000 جبته من الصيدلية طلع يابس، ابد اكسر بيه ماكو، بس يابس. لي ي اس. هاي المعجون اسنان والصيدليات هيك كلاوات. ما لي ي 5 جبته عود من الصيدلية عود الزين، طلع يابس. ما لي اس ري دان نت. ما علي اس ري دان نت. إيه بيش شوف جان مردتنا برد. شوف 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 شوف، طلعت المصران من العلاقة مردتني. بيش بيش. أزمان زمان النت. باي الرمز مال النت. شو هسه من يحط لك الرمزان ما اعرف. وأنا شديد. بشيشين خلنا نقريك اعلمك الحروف بشيشين، ولكن مو خلنا نعلمك الحروف. التين بالله قبل الصورة بس اعلم بشيشين الحروف. احويس حس ان حسن، ذاك اليوم كلها تصيح سوي تاكل حسن، كلها حاطه فروخها وتقري نفسي. انا لو تخلون فروخكم يمي وادرسهم الا اطلع لكم فروخكم اوائل على الصف. يطلعون اعفاء، اعفاء على الصف يطلعون. يبو تعارك ويا السمكة معارك ما تنقص. اظن يجشوني. امير كرار ما يريد لفه، هذا حرامات اللفات القص ظلن.